خاف حرام، خاف حرام. انت ليش لابسه اسود؟ السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلون الصحة؟ والله حبيبتي لابسة اسود لان اول يوم محرم واحتراما المحرم. بعدين جت صديقتي على الملاية وراح اروح الملاية، انت شو مانع؟ احنا سنة جبنا على الشيعة وعلى الملاية وجابنا على المحرم، احنا بس للشيعة، احنا سنة. وانت شلون؟ طلع برا كلب. انت من علمش هذا الحكي ومن جاش على هذا الحكي، شنو الحكي هذا؟ من علمش على هذا الحكي؟ شنو هذا الحكي؟ انا بتحكي هذا الحكي، انت ضايع على هالحكي، شوف ضايع على هاي المختلف مالتك، بس شوف حسين شو حسوي فيك. لك يا حسين ابو عبد الله، هو انا ايش طايع من غيرك؟ وجابني على هذا الحكي والشيطان لعب بعقلي، وانا جابني على هذا الحكي، شو ورطني على هذا الحكي؟ يا رب سامحني، وما ما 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 ادري والله دخت. والله بعد لا تعيد هذا الحكي، لأن كلش حرام عليك تسوين هذا الحكي، بعدين من علمش على هذا الحكي؟ شنو تريدين؟ لا. فوقاها انت صحيح ولا صحيح، شو السالفة؟ يمكن بي انفلونزا الطيور. فوقاها انتم وين مستحون بيه؟ شلون تريدون انا على عواقب قلتيني عليهم؟ من أمي من أبوي، شنو اللي ما انت ثانية؟ يعني ما صحيح هذا. على امك، انت امك. يلا ما يخالف، ما يخالف، زين. شو ما تحترمي لا انت لا اخوي. روحي. ما احترامات بهالبيت؟ اي ماكو احترامات، شنو هني؟ كلش. شوية خطية، ترى مو مريضة. مريضة وصخبنية هي ابوي؟ حتى لو ترى هذول اهلنا ما يتعوضون. انت ليش بيش صايحة انت واخوي؟ صايرة هيت البيت. والله يا شباب الوضع فيطي. أنا ترى امي وابويا ما يتعوضون، يضربونا ويسبونا، الله. يضربونا ويسبونا عادي، هذول اهلنا ومن حقنا نتحمل. اشو انت صاحي على ابو وابويا؟ اخويا عاوزة بس يريد يقتلهم. ولك ظل تثرم علينا. ترى ما يتعوضون. من اهلي. شوية صارت انت واخويا عيب. أنا ترى الدنيا دوارة باكر عقبة تتزوجين وصارت الجهال جهالك يعاملك مثل ما جاي تتعامل. بس كام تشلبت؟ غصبا عليك تحترمين امي وابويا واخويا همينة، خوش؟ ترى تدوخني منزعجاني. ترى الباكر عقبة تتزوجين وصارت الجهال وجهالك يعاملونك مثل ما جاي تعاملين كافي. اهلي. اي كم مسؤولون كافي؟ انتوا اهلي، روحي انتوا اهلي، شنو مثلا؟ كم تعاملين في البيت مثلا؟ كبسي تتعاطى. لا هو كنت اشتاق يسوون حلوة ثماني. على ترى الدنيا دوارة ما ستتندمين من يروحون اهلي، لا على كافي بربك كافي. لا سامح الله تتندمين. والدنيا دوارة، الله يهديك شاء. Shit, damn. والله انا من حبيتك. يلا ما بقى شيء ونلتقي. تمام. يا الله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. هاي وين ما تحكين؟ ما دا احكي. اللي يقول ما عليك. لا. تعال ما دا نسولف. واخري. تعال بعد نسولف شوف هذا شنو. يلا احكي. ترى ما هدك بصلاة المستقيم. اليوم انت تحكي صوت عالي؟ السلام عليكم. اولا سوف فهمت السالفه جيدا. ما احد. صوت عالي من الجيران وتتوشوشن شكو. شنو يوم تحكي؟ بس خايفات شحجن شو قومي قومي. قوم سدي الباب وش لا يسمع. خدمتك انا. شو مسوي؟ خاف احكي وبطني. لا ما اضربك، احكي شكو؟ احكي احكي. تليفونك بيدك 24 ساعة خانسة، لا معقول لا بحاجة للبيت. ويانا تحكين، ويانا تحكين. اخوي يعطيني مجال فدوى اروح لك. انا تعرفت على واحد. منو اي واحد هذا؟ يما واحد عن ترمية على وانا شمات، وانا ناس شمت فيه. يما مو شمات والله، بس احب واحد يما. شو تحبين الواحد بعد شو عندك؟ وين الواحد انتي؟ يما ترى هو اللي يحبني. منين عرفتي الواحد؟ احكي وياي على البرامج، احكي وياي لا ابوك اسمه على البرامج والله، وعلى البرامج حق العباس اذا ما صارت حرب عنيفه. وعلى البرامج تريدين صخمين وجهي؟ مو فاهم وجهك والله، بس واحد عرفت عليه على برامج. احكي وياي، شنو هذا الواحد؟ عرفت عليه على برامج، طيب تعليقات. لا رايدك على سنة الله ورسوله وجايك من الباب يطلب ايدك، خابرينا هسه واعرف صدقه من كذبه هذا الولد. اردعوا بالبيت واشرد. الو، انت رايدني؟ اي انا رايدك على سنة الله ورسوله، بس غير اريد اشوفك. هاي هي سد التليفون. انا اسمي نوره، اسمي نوره. انا هسه راح احكي وياه، شوفه وين نشوفه ويصير خير. اذا رايدك رايدك، خو ما نسوي لك الشغله منا دازت له صورتك. والله خوش ولد، انا ما احكي السالفه بيه، بس ترى ما دازت له اي شيء من ولا صورتك؟ صورتي ما دزتها، ليش تريد تطق وياي؟ ان شاء الله خير، يلا. بس افهم من ابوي. لا ما راح اقول لك، يصير خير وبعدين يجون الناس يمشون على ابوك ويصير خير ان شاء الله. يلا. هاي دفعتها. هاي ترفع ايدك؟ ايش بيك انصدمت؟ ايش بيك؟ هي هاي هو هذا ذوقك؟ بس دقيقة دقيقة، هاي الاثنين جاي تحكي عليها انت. صار لي شهر وياك. اه والله. لا شفت شغلة مو حلوة من عندها. لا تجاوزت الكلمة، لا فشرت شفت بقية البنات. جاي تحكي عليها ذني اللي دزوا صور بس تتعرف عليها لو تفتح وياك كاميرا. الله اخذ منها شكلها بس اعطاها جمال القلب. شرف وكل شيء عندي، ما يحتاج تحكي، ما ناقصك شيء. حتى لو اخي، حتى لو ما يحتاج هذا الكلام اللي جاي تحكيه اصلا على هاي البنيه. بنيه حبابه مؤدبه وشريفه. عم تباع وجاس. لا تحكي شيء، وهذا ذوقك ام دار. فيك لا بالعكس، انت بنية ما شفت مثلك ابد. اها، مو مثل بقية البنات. اها، شكل وجمال وشرف ماكو. بنية ادب واخلاق، ما شفت شيء ما حلو من عندك. ان شاء الله فترة وراح اجي اقدم لك. الله عليك. والله العظيم.